ديالهم كان 2020 107 صحفي حاصل على بطاقه الصحفيه المهنيه، هما غير مشمولين، هما والشرفيين، لانه يعني الصحفيين الشرفيين ما عندوش اجر شهري، واحد التعويض من التقاعد. نبهنا انه يجب ان نشتغل على قضيه الصحفيه المراه في المشهد الاعلامي، بالاضافه للمسائل المطرحه حولها. الدراسه بينت ان الولوج ديالها للمسؤوليه هو شبه مستحيل، انه الرقم يقل على 10% من الصحفيات هما اللي يوجدن في مراكز المسؤوليه داخل المؤسسات الاعلاميه. يجب الانتباه الى هذه الظاهره، ويجب تشجيع المراه الصحفيه للولوج الى المسؤوليه. انا بالنسبه للمجلس الوطني عنده اليات لمراقبه الحريات، ولكن بالنسبه لنا كنقابه وطنيه للصحافه المغربيه الان نطالب باحداث انفراج في المناخ العام للمشهد الاعلامي الوطني، وهذا الانفراج خصو يتحقق اولا وبدايه باطلاق سراح الزميلين عمر راضي وسليمان الريسوني ومتابعتهما في حاله سراح، وايضا تجنب متابعه الصحفيين في حاله اعتقال، لانه الصحفي يتوفر على جميع الضمانات القانونيه لامتثال جميع القرارات القضائيه المحتمله، وبالتالي ما كنفهموش كيفاش هذا الاصرار على متابعه الصحفي في حاله اعتقاله ومتابعه الصحفي بالقانون الجنائي، رغم ان هناك قانون الصحافه والنشر اللي توجد لهذا الغرض هذا. زعما ما متفقين شنو هو البيانات، واش هو اللي كينتج المنتوج وكيعرضوا للبيع، ولا هو اللي متعاقد مع مؤسسه واحده او متعاقد مع العديد من المؤسسات. كاين اشكال. العدد ديالهم هو 107، ولكن التوصيات اللي خلصنا عليها هي يجب ان نخص هذه الفئه بدراسه مستقله،